السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكل متتبعين قناة خوكم زكريا. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله تعالى غادي نوريكم طريقة تركيب خشب لايزر CNC في هاد البلاصة هادي، بلاصة التلفازة. الخشب ديالنا هو هذا الإخوان، كما شفتوا. غادي نتشاركوا معكم الديكور من البداية حتى النهاية. غادي نسبقوا هذا، غادي نركبوه هنايا في هذا المكان هذا. دابا غادي نوريكم الاخوان كيفاش تقطعوا البيكسي كلاس. بزاف الاخوان تيقولوا لي اخويا زكريا عافاك كيفاش كتقطع البيكسي كلاس، كيفاش هذا. دابا غادي نوريكم من هنا الاخوان. عاد غادي نمشيو نركبوا، نوريكم كيفاش تلصقوه بالكولا وكيفاش تتعامل معاه بلاصه شاشه البلازما. دابا غادي نوريكم كيفاش تقطعوه، تطراسي عليه هو ولا تتعبر العبار اللي عندك في العود وتراسي عليه العبار اللي بغيتي. وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تقطعوه بلامون وكذا. بقاو معنا في لا فيديو الاخوان، راه الفيديو فيه ما يتشاف. صورت لكم جميع الاسئله وداكشي اللي تيسولوني الاخوان، هذا صورته لكم في الفيديو وبارطاجيت معكم الخدمه من الاول حتى الاخر. دابا غادي نوريكم عمليه القطيع، كيفاش ليمون تقطعو بليمون بحال هكا، وتتمشي مع الستيلو. العلامه اللي علمتي بالستيلو تمشي معها بحال هاد الطريقه هادي كما شفتوا الاخوان. ليمون تتقطعي، الا قطعتيه بالمقاس ولا شي حاجه تهرس خصو ليمون. دابا الاخوان غادي ننتقلوا لطريقه تركاب. دابا الاخوان غادي نوريكم الطريقه كيفاش تركبوا البيكسي كلاس. بيكسي كلاس فوق العود تنحتاجوا لهاد الكولا هادي مونتاج فيكس كما شفتوا الاخوان. الكولا باش غادي نخدموا هي هادي، وتنحتاجوا هاد الكولا هادي كولا سبيسيال باش تنحتاجوا منها شي نقيطات باش العود يتفيكسا بها. كما شفتوا اول حاجه تنديرو هكا هادي الاخوان، تتكون فيها الليكات ديالها وهذا مع الكولا تتلصق في الصباع. هاد الكولا تتلصق في الصباع الاخوان كما شفتوا. تنديرو هذا الراس هذا، تنجبدو من هاد الليكات هذا الاخوان حيت هي تتلصق في الصباع. تتلصق في الصباع مابقيتش تطويل، تتكرس ليك بحال غادي تيجيو مع هادو تخدم بهم باش يبقاو اليدين ديالك مزيان. هذا كما شفتوا الاخوان تنبداو. خصنا نديرو هاد المرحله هادي، تنهيدو لهاد الراس هذا بحال هكا وتنزيرو لها الفيتاج ديالنا. تنديرو هكا اللعيبه ديالنا الاخوان. تنزيرو هكا كما شفتوا الاخوان. دابا غادي نخدمو بها. هاد الليكات هادو قلت لكم راه تيعاونو كيتجي باش متلصقش فيهم شي حاجه. كما شفتوا تنخدمو بالكولا ديالنا هكا. كتبان في الفيديو خويا دغيا بهاد هكا باش البيكسي كلاس يزقر. دا البيكسي كلاس هذا، هاد البيكسي كلاس هذا الاخوان غادي يكون في بلاصه التلفاز. خصو يكون لاصق مازال دابا يكون في البلاطو، ما تحتاج تلصقو ولا شي حاجه. اما الا بغيتو بحال هكا ضروري خصو يكون لاصق. البيكسي كلاس الاخوان هو هذا كما شفتوا. كما شفتوا الاخوان البيكسي كلاس هو هذا تيبري بريو، النوع اللي مزيان هو اللي تكون لاصقه فيه الميكا وهذا.
الاخوان نادي مزيان. دابا غادي نحطو اسميتو بيكسي كلاص على العيد ديالنا بهاد الطريقه كيما شفتوا الاخوان. بالنسبه لهاد البيكسي كلاص ملي تجي ليه الاولى ولا تحطوه على العود تقريبا نتسناو واحد 20 دقيقه ولا هكذا. نبدا الاخوان خليه ينشف على خاطرو. شفتوا كيفاش قلنا كيما شفتوا الطريقه. تمشي مع الشباب كاملين الاولى. كما شفتوا الاخوان ملي لصق البيكسي كلاص غتجي العمليه الثانيه تنلصقوا البيكسي كلاص كيف قلت لكم تنتسناو 20 دقيقه حتى تيبس وتنديروا الكولا من الفاصل اللي بغا يكون تيشوف في الديكور. البيكسي كلاص متكي للجليجه الاخوان. هنايا علاش تندير الكولا هاد الكولا هي اللي بغات تلصقو في المكان ديالو. ديجا حنا دايرين ليه واحد الدرج بالقبص ولكن هاد الكولا تتلصقو وداك الدرج تيعاونو. غادي نوريكم طريقه التركاب. هنايا كولا سبيسيان. علاش هاد الكولا سبيسيان الاخوان؟ عوض ما تسنى هاد مونتاج فيكس حتى تيبس تتقعد واحد 20 دقيقه تقريبا. تتعاونها بهاد الكولا سبيسيان تدير نقيتات بحال هكا وتيبس ليك العود في البلاصه تيبس معاك. غير هو ملي كي قلت لكم ملي تحط عليه البيكسي كلاص من الوجه الاخر تتخليه حتى تينشف شي 20 دقيقه باش الا بغيت تركبوه بحال هكا. غادي نوريكم طريقه التركاب ما يطلقلكش البيكسي كلاص ولا هذا. شتو تيكون البيكسي كلاص ديجا يابس. دابا غادي نوريكم الطريقه كيفاش تلصقوه. الطريقه هي هادي الاخوان طريقه التلصاق. وبالنسبه لطريقه اليد هذا راه اليد تيكون ورا الغرغار كما شتو تيتحط. اهم حاجه في هاد التيكورات هادو هما تهلاو في العبار وهذا باش تخدم مزيان. المكان هو اللي عندك تتعبر عليه وتجيب ليه العود ديالو. دابا غادي نتحولو للمكان الاخر. غادي القطعه الفوق الاخوان غادي نوريكم حتى هي كيفاش تبلاصيوها باش تاخدو فكره مزيان. كما شفتوا الكولا تنديرها في الجنب لتحت ما تنحاولش نخرجها ولا شي حاجه تتكون ما كتيراش بزاف. تتمشي الكولا مع القناة باش ما تشلخش لك العود هذا ولا تخرج لك في البيكسي كلاص. فهمتوا كيفاش الاخوان؟ الكولا تتكون هي في الجنب. دابا غادي نوريكم طريقه التلصاق وغادي نوريكم في الاخير كيفاش جا الديكور. وكنتمنى دعمونا بالضغط على زر اشتراك وتفعيل الجرس. بالنسبه للاخوان الجدد لاول مره تيشوفوني مرحبا بكم في قناه خوكم زكريا. والناس اللي تيشجعونا وتيدعمونا تنشكركم بزاف الاخوان. وراه ديما تنحاولوا ندير لكم فيديوهات جداد وراه عندنا الجديد الاخوان. وقت ما سالينا تنحاولوا نبارطاجيو معكم شي حاجه اللي هي زوينه. ولا عجبكم هاد الديكور هذا وعجبكم وخدتو فكره بارطاجيوه مع الاصدقاء والعائله ديالكم. ما تنساوش الاخوان. كنتمنى لكم التوفيق جميعا الاخوان. والديكور ديالنا هو هذا. تسناو شي فيديوهات جداد الاخوان. كاين الجديد كما شفتوا الاخوان. الشكل النهائي ديالنا هو هذا الديكور ناضي كما نتمنى من الاعجاب. كما شفتوا الاخوان الديكور ديالنا هو هذا. الطاجيرات بلي سبوت شاشة التلفاز داكشي زوين اللهم بارك. كما شفتوا هنا عندنا الصالون فيه خشب الليزر. فيه واحد الموتيف تاع خشب الليزر.